ازيكم شباب، وان شاء الله تكونوا بخير. ومعاكم مهند فتحي، والنهارده حلقه جديده نتعلم فيها ازاي نثبت تطبيقات الاكس ابك وازاي نحل مشاكل تثبيت التطبيقات دي. علشان ما اطولش عليكم نبدا الحلقه بسم الله. اول حاجه يا شباب، عايزك تفتح مدير الملفات الموجود عندك على التليفون، تدخل على وحده التخزين الداخليه، وعايزك تتاكد ان التطبيق اللي هو بصيغه الاكس ابك ده موجود على وحده التخزين الداخليه للتليفون. لو كان على كارت ميموري فهتنقله من الكارت الميموري لوحده التخزين الداخليه للتليفون عشان العمليه. الملف عندنا لازم يظهر ده بصيغه الاكس ابك. طيب اتاكدنا ان الملف موجود على وحده التخزين الداخليه للتليفون، هنفتح متجر جوجل بلاي، وبحث جوجل كده هنكتب اكس ابك وهنثبت تطبيق الاكس ابك. وبعد كده هنعمل تثبيت، بعد كده هنعمل فتح، بعد كده هنروح على انستل ابك فايلز. بعد كده هنختار البحث التلقائي عن الملفات، ضغط عليها باللون الاخضر، هنعمل سماح. عموما ملف التطبيق موجود على وحدة التخزين الداخلية، فلما بتعمل بحث تلقائي كده فعلى طول التطبيق بيتعرف على الملف اللي انت عايز تثبته. بعد كده ضغط على علامة الداونلود بالاخضر، وبعد كده واتش اد اند انستل ابك، ضغط عليها، استنى لحد ما الاعلان يخلص وبعد كده نرجع تاني. هنقفل الاعلان كده، التطبيق بدأ في عملية التثبيت. بعد ما التطبيق يخلص هيجيب لك بقى واجهة تثبيت التطبيق اللي انت هتحتاج ان انت تثبته. بعد كده تثبيت، ولو ظهرت لك الرسالة دي فتعمل سماح. التطبيق اتثبت معانا، فممكن نجرب التطبيق من فتح. زي ما احنا شايفين كده التطبيق اتثبت معانا بدون اي مشاكل. ولحد هنا اكون وصلت لنهاية الحلقة. ان شاء الله رب تستفاد وانت جديد معانا في القناة. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان توصل بالاشعارات الجديدة ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.